want to check with you. My city been locked down. There is no flight to come back home. Yeah. Lockdown. To lock down the city. Lockdown. مرحبا، حبيت اطمن عليكم. زمان ما حكينا والله. لا بس حبيت اطمن عليك. يعني I hope you are okay, you're safe, home, family. كيف حبيت اطمن عليك؟ ما حكينا. كيف حبيت اطمن عليك؟ اطمن عليك. I'm stuck. كيف راح تكون حياتنا بعد هاد كله؟ في كثير أفكار بتراودنا، بس دائما في بصيص أمل. قطعنا يا أخوان. أول مرة بقطع هيك. أوكي يا أخوان، إحنا كيف وصلنا على اسطنبول وكيف انتهى الحال فينا هون؟ القصة كنت في جزيرة موريشيوس يا اخوان، هذا اخر فيديو سويته. بعدين حكيت بدي اجي فترة هون اقعد مع الاهل عايشين هون، فقلت فترة اسبوعين، بس علقت هون. اخر اشي وقفوا كل الانترناشنال فلايت هون في اسطنبول، وقفت. شوفوا تاريخ اليوم، انا هسه قاعد بصور يوم 11 ابريل، كل الانترناشنال فلايت وقفت في اسطنبول. يعني حتى اني اروح مثلا على دبي ارجع الاردن ما بقدر. حتى لما جيت استأجرت السيارة سجلتها من المطار، حكيت 4 أيام. بعديها ب4 أيام حكيت معاه، قلت له اسمع مدد لي كمان أسبوع. بعديها هيك قلت له مدد لي شهر، فما ضلش. يعني المرة الجاية بدي أقول له خلص والله قديش سعرها السيارة. طولنا. وأكيد في منكم كثير تأذى في العالم، اللي معلق في دول العالم، اللي تأذى العمل تبعه، خططه، أعماله، اللي بعيد عن أهله وقرايبه. اللي لازم نفكر فيه هسه، إيش تعلمنا الفترة هاي عشان لما يخلص هذا الكابوس نكون احنا جاهزين للقادم. فبهاي الشغلة بدي احكي لكم قصة، انه انا في البدايات لما بدأت على اليوتيوب قبل ما استقيل من الشغل، قعدت 3 شهور عزلت حالي عن كل الناس. كنت اروح الدوام ارجع ما احكيش مع حدا 3 شهور، وانا اتعلم الايديتنج واتعلم كيف ممكن تنزل على اليوتيوب، خطط اليوتيوب، شو اسرار المونتاج، تعديل الصور. ليش؟ عشان كنت اجهز حالي لليوم هذا اللي هو اليوم الإفراج. فهاي نصيحة لكم يا إخوان، هذا هو الوقت المناسب إنك تتعلم فيه، حتى يجي يوم الإفراج اللي هو يوم إنه خلص كل الناس تطلع. ولما يجي هذا اليوم أنت تكون جاهز، أنت تكون متعلم شغلات كثير، أنت تكون قادر للإشي اللي أنت بتحبه. مثلا أنا بالمونتاج والتصوير قعدت 3 شهور عزلت حالي. هسه حاليا مثلا في مرحلة أوكي أنت تعلمت شغلة، هسه طورها. أعطونا لايك. جو كارير راح. السفر، الناس اللي فلوسها على قدها، يوميات، اسبوع. في ناس مثلا ما عندهم فلوس، مش مجمعين، مش مجهزين لهذا اليوم، فانه فلوسهم خلال الاسبوع مثلا بصرفوه، فالاسبوع القادم بدهم دخل. فتخيل هذول الناس وقف دخلهم. فحاول تعطي بالفترة هاي. نصيحة 2 لإلي كمان، مش لإلكم بس. حاول تعطي، يعني حتى مثلا تطلب اكل حاول تعطيه زيادة تبس لكل شخص. هسه وقت العطاء يا اخوان، هسه وقت نوقف مع بعض كلياتنا. يس. بس هو الخوف من المجهول هو اللي مخلينا كلنا مرعوبين ومش قادرين نعمل اشي، مش قادرين نتعلم ايش راح يصير، كيف راح ترجع الامور. هل راح ترجع الامور زي ما كانت؟ ما اعتقد. راح ترجع بالتدريج، وما راح تكون الحياة زي ما كانت. وحتى طريقة الطيران راح تختلف. اعتقد انه راح يصنعوا طيارة انه يكون بين كرسي وكرسي في فراغ، لازم يكون هذا الاشي. كثير بيحطونا فوق بعض، يعني بتحس حالك باص. فكثير اشياء راح تتغير وعلى فترات معينة. شوفوا الفيديو هذا مثلا، هسه مدينة ووهان انفتحت كاملة. مدينة ووهان اللي طلع منها الفيروس في البدايات، صاروا يقدروا يوصلوا انه يطلعوا النتيجة ب10 دقائق. هسه حكوا انه شنغهاي وبيجينغ مثلا طالع من ووهان، عشان هدول مدن كبار مهمين لازم تعمل تيست قبل ما تطلع على المطار ولما توصل. فهذا يعني بعين هيك بيعطينا فكرة للمستقبل كيف راح يكون، يعني القريب، يعني انه الناس راح تقدر تسافر
ولكن راح يوصلوا لمرحلة انه تقدر تعمل تيست بسرعة. يعني خلص قبل ما تطلع اي دولة لازم تعمل تيست. واحد من الاحتمالات. اوكي هسه شايفين اسطنبول فاضية تماما. هون في تركيا للآن ما عملوا حظر كامل، حظر تجول، الناس تقدر تطلع ولكن كل الناس حذرين هون، يعني بيبعدوا عن بعض، الشوارع شبه فاضية والمناطق السياحية كلها مسكرة، صيدليات فاتحة ومحلات الأكل يعني هاي فاتحة بس. فالناس لسه بتطلع بتروح وبتيجي وفي خوف، يعني بتشوف الناس بعيونها خوف. يعني صار عندنا حالات كثير، يعني هسه وأنا قاعد بصور الفيديو 43 ألف حالة. هون منعوا الناس اللي أكثر من 65 إنه يطلع، ولما تفوت على السوبر ماركت لازم تكون لابس ماسك ولا ما بسمح لك تدخل، يعني تدخل على طول بطرك برا. أوكي هسه حاليا هذا فيديو أبديت. أنا عندي شوية فيديوهات، عندي فيديو وثائقي لإلكم حابة أنزله بس ما حسيت إنه الوقت المناسب هسه، فبدي أعرف رأيكم. إن شاء الله نرجع ننزل هسه أكثر وأكثر، وكمان بالدعم باللايكات والاشتراك بالقناة وتابعوني على انستغرام. طلب صغير، كلنا كعالم واقفين مع بعض ضد هذا الاشي. حرب invisible enemy زي ما بيحكي ترامب. العدو الخفي. اوكي هذا ابديت هيك سريع يا اخوان، استنوا الفيديو القادم الفيلم الوثائقي. يعطيكم العافية، سلام.